كي بقيتو لاباس عليكم، جينا لكم اليوم بواحد لا فيديو ديال الغرامير لا فراز نومينال اي لا فراز فيربال. غادي نشرح لكم واحد الشرح مبسط. لا فراز فيربال هي اللي كيكون فيها لو فيرب، ولا فراز نومينال هي اللي ما عمرها ما كيكون فيها لو فيرب. غندوزو لاول تمرين. je m'entraîne, je mets une croix dans la case de chaque verbe verbal. غندوزو ل ces tableaux illustrant des aspects de la civilisation arabe. يعني هنايا واش نلقاو شي verb ولا لا؟ هنا illustrant، يعني illustrant راه خاصنا نديرو اون كرو. ها هي. هندوزو للابي quel beau pays. يعني هنايا ما لقينا حتى verb، ما كان ما بو ما pays. هندوزو لا فراز سي j'ai lu un livre sur la civilisation égyptienne. يعني AI راه une verbe، يعني هنديرو une croix. هندوزو la phrase D merveilleuse la civilisation andalouse. يعني هنايا ما كاينش لو verbe. merveilleuse la civilisation andalouse، يعني ما كاينش لو verbe. هندوزو نيشان la phrase الموالية له La mosquée Hassan II, il est un bijou architectural, religieux et culturel. هنايا EST يعني هذا un verbe، يعني هنديرو la croix. هنايا je il est يعني EST يعني هنديرو ليها une croix. هادي ندوزو للتمرين جوج. je transforme les phrases verbales suivant une phrase nominale. يعني هنايا ما طلبوش منا لا phrase verbale، طلبوا منا لا phrase nominale. ندوزو ل ces récits historiques sont intéressants. هادي راه phrase verbale، حنايا خاصنا نحولوها من لا phrase verbale لا phrase nominale. يعني شنو هنديرو؟ غنبداو intéressant، هانتوما intéressant هادي نكتبوها، مي ما خاصناش نديرو سون، لازم حيت هادي تما لا فراز فيربال، يعني غنحيدي هاد السون وغنكتبو سي ريسيت. هانتوما نيشان غنكتبو ريسيت. هانتوما هيستوريك. حنايا حيدنا سون اللي هو اون فيرب. هندوزو البي cet espace est agréable. يعني est ما خصهاش نورمالمون تكون، يعني شنو نكتبو agréable. هانتوما agréable ما هنديروش est وغنكتبو cet espace. هكا غنديرو. ندوزو لسي la muraille de Chine. الصين هي الشينوا. gigantesque يعني ما غاديش تكون est اللي هي une verbe. شنو هنديرو le muraille de Chine est gigantesque، يعني غادي نكتبو gigantesque، ما خاصهاش تكون دائما لو verbe. هنايا غنكتبو gigantesque وغادي نكتبو la muraille de Chine. هي الشينوا. هما باش ما يطولوش علينا لا فراس كتبوا هي الشين. ندوزو لسي الدي Ibn Battuta est un grand explorateur de nombreux pays du monde. يعني شنو هنكتبو؟ يعني ما هنبداوش من التالي de nombreux pays du monde. ابن باتو يعني غادي ابن بطوطة، يعني هنديرو لا فراز مي هنحيدو
هاد ال EST وهنجيبوها ب ET، يعني هنكتبو ابن بطوطة، ابن بطوطة اللي هما ان غران، باش ما نذكروش لو فيرب حولناها ل ET. et un grand explorateur. هنايا نديرو de nombreux هيا REUX pays du monde. هي كتكتب باي ما هي كتقرا بيي. بعدها هندوزو التمرين الموالي له اللي هو je m'évalue. هندوزو je m'évalue. Je coche les cases des verbes nominales. les verbes nominales هنايا راه عطاونا لو فيرب اللي في التمرين الاول، ما هنايا لا فراز نومينال، يعني لا فراز نومينال هي اللي ما كيكونش فيها لو فيرب. هنبداو ب quelle fierté يعني هنايا ما فيهاش لو فيرب، يعني هنديرو ليها le palais de l'Alhambra est un célèbre monument andalous. هنايا غنشوفو واش كاين شي فيرب، كاين اون فيرب هو est. راه عارفين لو فيرب هو لو فيرب être، يعني ما غنديروش فيها كوش. extraordinaire le musée du Louvre، يعني هنايا ما كاينش لو فيرب، يعني غنديرو لها D. Nous étions passionnés par les lieux que nous avons visités. هنا راه كاينين لي فيرب étions avant، يعني هنا ما هنديروش كوش. un événement inoubliable هنايا ما كاينش لو فيرب، يعني هنديرو x. هندوزو التمرين الموالي لله ولا هو الآخر. المهم انا راني حتى كتبت وقلت لي ماما اجي نشاركوا معاهم، قلت لها علاش لا، اللي ما فاهمش الدرس نعاونوه شويه. ندوزو يلا جو كومبليت لو تابلو سويفون. هنايا باش نعاونونا بشي كلمات هكا فراز نومينال. هنشوف كاين بو بيي، هنايا عندنا لا فراز فيربال اللي لتحتا تيت civilisation est extraordinaire. وهنا عندنا في la phrase nominale splendide l'architecture du grand théâtre de Rabat. يعني هي الرباط. هنايا هندوزو la phrase verbale. هنا عطاونا la phrase nominale quel beau pays، يعني هنا شنو هنكتبو اليوم؟ هنخليو كلمة كيما هي، مي شنو هنديرو اليوم؟ كالي EST، حيت هنا يطلبوا منا فيربال. كيل بو بيي. هنايا غندوزو لا فراز نومينال اللي تحت، هنايا ما عطاوناش. هندوزو لا فراز فيربال. هنايا cette civilisation est extraordinaire، هنا طلبوا منا نحولوها لا فراز نومينال، يعني شنو هنكتبو cette civilisation، لا ما هنكتبوهاش extraordinaire cette civilisation extra يعني باش ما نتعرضوش ل EST، حيت الا قلنا cette civilisation ضروري ما خصنا نحطو اون فيرب. يعني حنايا شنو درنا extraordinaire cette civilisation. هنايا باش ما نطولش عليكم كتبتها ووقفت لا فيديو. يلا ندوزو لاخر فراز.
phrase nominale هنا عطاونا splendide l'architecture du grand théâtre de Rabat. هنايا غادي شنو غنديرو في لا phrase verbale اللي عارفها راه كما شرحتها 100 مرة. هي لا phrase verbale هي un verbe. منين كتقولي verbal يعني الا حيدتي ALES يعني راه تبان لك verbal، ولا phrase nominale ما فيهاش لو verbe. يعني هنايا نحولها لا phrase verbal اللي هتكون فيها لو verbe. شنو غنكتبو splendide هانتوما تبعوا باش يعطيوكم حتى نتوما شي، حيت ما يكونش عندنا واقيلا نفس الكتاب تعرفوا. l'architecture ما نكتبوش l'architecture بهاد الفاصله نعودوها بدو هانتو دو l'architecture هنايا l'architecture غنوقفو ما هنديروش دو، ما هنديروهاش نحيدو هنديرو لها هكا هنحولوها ب EST. هي هادي نقولو لها splendide l'architecture et grand théâtre شتي هانتوما تياتر هاكا. هادي خاصكم ضروري ديروها هادي حيت هي باش كتقرا ها هو شابو دو رابات. يعني هانتوما ودابا سالينا لا فيديو. كنتمنى يكون عجبكم لا غرامير لا phrase nominale لا phrase verbale راه نفس واقيلا هيكونوا عطاوكم نفس يعني نفس لا phrase nominale لا phrase verbale. مي هما دائما خاصكم تذكروا هي يقولوا لكم حتى يقولوا لهم لا phrase verbale راه فيها لو verbe ولا phrase nominale ما فيهاش لو verbe. ما عمرها ما كيكون فيها لو verbe. الا كان فيها لو verbe راه phrase verbale. بلا ما نطول عليكم لا فيديو ما تنساوش ديروا لايك وتبارطاجيو لا فيديو مع كاع صحابكم مع كاع صحابكم وديروا لايك وتابوناو وتكتبوا لنا واحد ما تنساوش تكتبوا لي واحد الكومنتير باش نعرف واش نبقى ندير هكا فيديوهات على هادشي هكا د القرايه. وكتبوا واحد الكومنتير بحالكم يكون زوين وباي باي عليكم.